السلام عليكم الحبايب ديالي، المشاهدين ديالي، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا؟ الصحيحة بخير هانيين؟ كي بقيتوا وليداتي؟ لاباس؟ خارج المغرب وداخل المغرب والجاليه المغربيه، الله يحفظكم وينجيكم ويخليكم ليا يا رب العالمين. ودابا غادي نقدم معكم ان شاء الله الدجاج مشرمل ونوريكم الطريقة ديالي كيفاش غادي ندير الدجاج مشرمل. ودعمونا الله يرحم الوالدين، وديروا لنا ال like وديروا لنا j'aime وبارطاجيو معنا، الله يحفظكم اخوتي يا وليداتي. ورحنا بفضلكم وفضل سيدي ربي العالمين غادي نطلعوا ان شاء الله باذن الله، وبلا بكم ما يكون والو حتى شي حاجة. والله يحفظكم وليداتي ويستر لكم ربي اموركم يا رب العالمين، ويخلينا ويخليكم ربي على خير. دابا غادي نحضر معكم الطريقة ديال الدجاج ديالي مشرمل. دابا غادي يلا وليداتي، دابا غادي ندير هنايا وبكم ان شاء الله وليداتي غادي ندعمونا، وغادي ان شاء الله باذن الله بكم غادي نستمروا، بكم غادي ان شاء الله باذن الله يا رب العالمين، والله يوقف معاكم بكم ان شاء الله كل شيء غادي يكون مزيان ان شاء الله. ها انتم وليداتي اخوتي، عندي هنا ربعه ديال الروز الابيض، عندي هنا المهم نص كيلو ديال الدجاج، عندي هنا شوية ديال الفلفله الحمراء والخضراء، اي واحد كيديرها في congélateur ديالو. عندي هنا معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة التحميره، معلقه ديال الخرقوم، الملحة. عندي هنا القزبر والمعدنوس والثومه، دايرهم في ال hachoir وداكشي. دابا وليداتي بسم الله انا غادي نقدم معكم الطريقة ديالي كيفاش. عندك الثومه مخلطه مع الربيع؟ عندي الثومه هنا مخلطه مع الربيع. بسم الله توكلت على. درت هنا الربيع ديالي ها هو. هنا وليداتي درت كمون، تحميره، سكينجبير، البزار، ها هما وليداتي. وغادي ندير واحد تقريبا معلقه صغيرة ديال زيت العود غير باش غادي نشرمل. هنا خوتي وليداتي هنا، وغادي ندير واحد القبيصه ديال الماء غير واحد شوية غير باش يتجمع ليا هذا الخليط وصافي. هانتوما وليداتي، هانتوما وليداتي، انا عارفه المغربيات ديالنا تبارك الله عليكم وليداتي، والله يحفظكم وينجيكم. عارفه المغربيات حادقات وعارفه كلشي، وعارفه الدجاج اي واحد كيديرو في المنزل ديالو. غير دابا غادي نشارك معكم الطياب ديالكم نعيمه. ايوا وبقاو معايا ان شاء الله في التحضير في التشرميل ديال الدجاج. انا كنشرملو هانتوما وليداتي هكا باش كيبقى الدجاج داخل فيه الشرموله ديالو. انا وليداتي انا وضروري يا وليداتي احباباتي الله يخليكم ليا دائما تبقاو تحلوه هكا الدجاج، دائما تبقاو تحلوه باش داك الشرموله كتدخل بحال اللي كنشرملو الحوت. عرفتي كيجي واحد الدجاج رائع والله. كتفلحيه بحال اييه، كتفلحيه بالموس. ايوا وغادي هذا ها انتم وليداتي، ها هو الدجاج ديالي انا صوبته. دابا ان شاء الله غادي نرجع معكم الطريقة ديال الروز. انا هاد الفلفله اللي عندي انا لحتها في هاد سميتو، في هاد الروز. ها انتم وليداتي، ها انتم بداك المقادير اللي بقات مور الدجاج، المقادير اللي بقات مور الدجاج انا شرملت فيها سميتو ديالي الروز ديالي. العطريه انا خوتي ما كنديرش التحميره وما كنديرش العطريه بزاف، انا العطريه ما كنستعملهاش في الطيب بزاف، فهمتوا؟ ها انتم وليداتي الله يحفظكم ليا. انا شرملت هذا الروز ديالي حيت انا ما كنديرش العطريه، على حسب عندي مول الدار عيان ما كنبغيش ندير العطريه بزاف، وانتم كيبقى اختيار لكم، نتوما زيدوا ضعفوا نتوما المقادير من عندكم، التحميره، الابزار، السكينجبير، الخرقوم، التحميره، الكمون، اللي بغى زعما يزيد. هنا شرملت معكم الدجاج ديالي ها هو، ها هو مصوب، وشرمت معكم الروز ديالي. دابا ان شاء الله باذن الله وليداتي غادي نوجد الخضرة ونحضر معكم الطريقة ديال الخضرة، ومنين يوجد ان شاء الله باذن الله نشاركوا معكم وليداتي، والله يستركم اموركم وليداتي. دابا ديك الفلفله درتيها مع الروز ماشي درتها مع، لا درتها مع الروز باش كتطلق النسمه ديال الروز. ايوا دعموكم علينا وشجعونا الله يرضى. انا وليداتي السلام عليكم. يلا انا رجعت معاكم. انا حضرت هنا عندي قيمة 4 بطاطات مقطعين دويورات، عندي هنا 4 ديال الخزيويات حتى هما مقطعين، وعندي واحد البصيله مشلضاهم. انا كندير البصله كتطلق النسمه زوينة فاش كتفور، وهذا كتطلق النسمه زوينة مع الخضرة مع الدجاج اي حاجة. الطريقة ديالي انا كندير بحال الا درت الدجاج مفور، بحال الا درت الدجاج في الفران كنقطع فيهم داك البصيله صغيرة كنشلضها، كتجيني المذاق ديالهم زوين اخوتي يا وليداتي. ان شاء الله جربوها وراها تعجبكم ان شاء الله الوصفة ديالي. المهم وليداتي انا معاكم. انا غادي ندير شوية نص معلقه غير شوية ديال الملحة هنا عليهم. عندي يا وليداتي نص معلقه ديال التحميره، وعندي يا وليداتي نص معلقه ديال الكمون. صافي الطريقة هذه ديال الخضرة كنبغيش انا ندير العطريه قلت لكم بزاف، وكل واحد على حسب اختيار ديالو يا خوتي. ودابا غادي نرجع الدجاج يتفور، وغادي ندير عليه بطاطا والروز، ومنين يطيب ان شاء الله نوليو نقدموه معكم. وتبارك الله عليكم وليداتي، والله يحفظكم وتبعوا نعيمه وزعمونا، الله يعطيكم الرضا، الله يعطيكم الرضا، الله يرضي عليكم. وبكم المشاهدة ديالكم هي اللي غادي تطلعنا، وبكم غادي نطلعوا ان شاء الله، وبكم غادي اي حاجة ان شاء الله. الا ما كنتوش نتوما راه حنا ما حتى حنا ما نكونوش. يلا وليداتي مع السلامة وتصبحوا على خير، و bye bye عليكم. فيديو الجاي ان شاء الله يا ربي باذن الله.